السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نوفيل فيديو للجلوسيد. دونك كيما شفنا في لا فيديو بريسيدونت تاع انتروداكسيون بيوشيمي، عرفنا بلي كاين 3 تيب دو موليكول في لا بيوشيمي ستركتورال. دونك عندنا لي غلوسيد، لي ليبيد اي لي بروتيين. اليوم ان شاء الله نفا سانتيريسي او غلوسيد. دونك كيما شفنا قلنا لي غلوسيد سون دي زيترات دو كربون ولا بالعربية كربوهيدرات، معناتها متكونين من جزيء ماء وذرة كربون. دونك الصيغة تاعهم تنكتب من الشكل تاع CH2O متكرر عدد معلوم اللي هو ان. الشرط الأساسي تاع هذا ان يكون أكبر أو يساوي 3، معناتها يكون 3 4 5 إلى آخره. ندو مثال تاع ان يساوي 6. دونك نلقو سي تكرر 6 خطرات، معناتها ذرة الكربون تكرر 6 خطرات، هيدروجين تكرر 12 خطرة، أكسجين تكرر 6 خطرات، عندنا C6H12O6. خصائص تاع ذرة الكربون هذيك اش تكون حاملة ولا تكون مرتبطة مع كحول، معناتها اون فونكسيون الكول. ديرو ان بتي رابيل ولا تذكير على لي الكول كحولات. عندنا الكول بريمير، الكول سيكوندير اي الكول تيرسيير. دونك الكول بريمير ولا كحول أولي هو كحول عنده جذر واحد. كحول ثانوي ولا الكول سيكوندير عنده دو راديكو، معناتها عنده جذرين اثنين، عنده ار بريم. كحول ثالثي عنده 3 راديكو، معناتها عنده 3 جذور ار بريم ار سكوند. هادو بالنسبة للكحولات. عندهم تاني اون فونكسيون الدييد وهي اون فونكسيون سيتونيك. قبل ما نروحو هاد لا فونكسيون الدييد ولا فونكسيون سيتونيك اللي يسموهم فونكسيون كربونيليك، نشرحو قبل لي زالكول بريمير لي زالكول سيكوندير. دونك انا هنايا الكول سيكوندير راه هنايا اون بلو، عندنا الكول بريمير هنايا راه اون جون. عندنا هنا تاني في لي سيتوز عندنا الكول بريمير. دوك نعرفو شهو الدوز، نعرفو شهو اون سيتوز، نقولو ان الدوز اون سيتوز. دونك بور لي فونكسيون كربونيل قلنا كاين لي زالدييد وكاين لي سيتون. كيما هنا نشوفو CHO هذا ستان الدييد. دونك نسمو هاد الجلوسيد تاعنا نسموه الدوز باسكو عنده فونكسيون الدييد، ولا فونكسيون الدييد تكون في الكربون رقم 1، معناتها تكون في C1. ولا فونكسيون سيتون تعطينا سيتوز، نقولو اون سيتوز تكون في الكربون رقم 2، معناتها au niveau du C2. Maintenant pour la classification تاع les glucides، donc les glucides en général عندنا les زوز عندنا les زوزيد. نجو نعرفو شهما les زوز كيما نشوفو هنايا في هذا الاخر مونو ساكاريد. مونو معناتها احادي، ساكاريد سكر معناتها سكر احادي، سكر بسيط. دونك sont des unités simples non hydrolysables. تكتب من الشكل تاع CH2O تكرر ان، عنده ان اتوم دو كربون، هاد حاجة مفروغ منها، عنده ان موان ان فونكسيون الكول، وعنده اون فونكسيون كربونيل. هادي لا فونكسيون كربونيل سوا تكون الدييد يكون في C1 تعطينا الدوز، سوا تكون سيتون تكون في C2 تعطينا سيتوز. هادي بور لي زوز. قلنا لي زوز هو السكر الأحادي، السكر البسيط. جو لي زوزيد هما لي السكر المعقد ولا السكر المركب. فيهم لي زولوزيد فيهم لي زيتيروزيد. اولو معناتها متشابه، اتيرو معناتها غير متشابه. في لي زولوزيد ليدروليز تاعهم ولا التفكيك تاعهم يعطينا ان بليزيور تيب دوز، معناتها يعطينا سوا نوع واحد سوا عدة انواع من لي زوز. عندنا لي زوليغو ساكاريد وعندنا لي زوليغو ساكاريد وعندنا لي بولي ساكاريد ولا نسموهم لي زوليغوزيد لي بوليوزيد. لي زوليغوزيد هو سكر مركب، عدد الوحدات تاعه يكون بين 2 حتى 10. ولي بوليوزيد عدد الوحدات تاعه يكون أكثر من 10. في لي بوليوزيد عندنا تاني نوعين، عندنا لي زوموبوليوزيد عندنا لي زيتيروبوليوزيد. لي زوموبوليوزيد كيما نقولو متكونين من نوع واحد من لي زوز، معناتها ندو اكزومبل تاع يكون عندنا 12، معناتها قاع هادوك 12 الاول الثاني الثالث الرابع حتى 12 قاع كيف كيف. ولي زيتيروبوليوزيد تاني ندو ليكزومبل تاع عندها 12،
بصح عنده بليزير تيب دوز، معناتها عنده شحال من نوع تاع لي زوز، معناتها يكونوا عنده 3 جلوكوز، 4 مش عارف غلاكتوز، 5 مانوز اتسيتيرا. هادو بور لي زولوزيد. بور لي زيتيروزيد، لي زيتيروزيد هما كشغل دي زولوزيد بلوس اون فراكسيون نون غليسيديك، معناتها هما متشابهين في لي زولوزيد كيما كيفهم. شاهية عندهم حاجة زيادة عليهم اون فراكسيون نون غليسيديك اللي نسموها اغليكون. لامبورطونس بيولوجيك تاع لي غليسيد عندهم بريميرمون ان رول انرجيتيك، معناتها عندهم دور في الطاقة، عندهم ان رول ستركتورال معناتها في لا ستركتور ولا في البنيات. لو بروميير رول انرجيتيك تاعهم عندنا 40 à 50% دي كالوري، معناتها من الحريرات اللي ناكلوهم، معناتها ابورتي بار لاليمونطاسيون ايمان سون دي غلوسيد، معناتها في الماكلة تاعنا غادي حنا ناكلو الطاقة اللي نكتسبوها من هذيك الماكلة ولا الحريرات اللي غادي نكتسبوهم من هذيك الماكلة، النسبة تاع 40 حتى ل 50% يكونوا دي غلوسيد، معناتها يكونوا سكريات. عندهم تاني ان رول دو ريزيرف انرجيتيك، معناتها عندهم دور في تخزين الطاقة. التخزين تاع الطاقة يكون في لو فوا، معناتها الكبد ولا لي موسكل العضلات، سو فون دو غليكوجين. غليكوجين ولا بالعربية نسموه جليكوجين. هذا بور لو رول انرجيتيك ولا الدور الطاقوي. عندهم دور في البناء ولا البنيوي، رول ستركتورال. لي غليسيد انترفيان كوم إليمون دو سوتيان، معناتها كيما نقولو إليمون عنصر تاع الدعم، كيما لا سيلولوز. هذه لا سيلولوز نلقوها في جدران تاع الخلايا النباتية باش كيما نقولو الدعامة تاعها، باش هذيك الخلية ما تديفورماش، باش ما يتغيرش الشكل تاعها. عندهم ان رول دو بروتيكسيون، ان رول دو ريكونيسانس دون لا سيلول. هذا لو بروميير رول ستركتورال. لو دوزيام رول ستركتورال سون دي كونستيتيون دو موليكول فوندامونتال كيما لي زاسيد نيكلييك، لي كوانزيم اي لي فيتامين. ماشي البيت تاع اليوم تاع لا فيديو تاعنا، بصح نعرفو بلي كان دي لي غلوسيد دخلوا في لا كونستيتيسيون تاع لي موليكول فوندامونتال. عندهم رول دو سوتيان دو بروتيكسيون دو ريكونيسانس، هذا لو رول ستركتورال تاعهم. اي لو رول انرجيتيك 40 à 50% من لي كالوري سون دي غلوسيد. ils ont un rôle de réserve énergétique sous forme de glycogène dans le foie et dans les muscles. دركا نجيو لا ستركتور لينيير ولا التركيبة الخطية تاعهم، الهندسة الخطية تاع لي غلوسيد ولا الكربوهيدرات. قبل ما نبدوها نشوفو سي كوا لا كيراليتي، نشوفو لا نوسيون دو كيراليتي et le pouvoir rotatoire. دونك لا نوسيون دو كيراليتي ou bien لا نوسيون دو كربون اسيمتريك، معناتها هي ذرة كربون غير متناظرة، كيما رانا نشوفو هنايا كي بورتور دو 4 راديكو ديفيرون، معناتها مش متناظرة، ما عندهاش تناظر. نجو نشوفو هنايا بأنوار، هذا اتوم دو كربون. دونك كربون عنده 6 الكترون، عنده 6 الكترونات، زوج يكونوا في المدار الاول، 4 يكونوا في المدار الثاني. هذوك 4 يشكلون رابطات احاديه، معناتها عنده 4 راديكو. هادو لي راديكو يكونوا ديفيرون، هم بالوان مختلفه. هذه هي لا نوسيون دو كيراليتي. نقولوا اتوم دو كربون كيرال، معناتها عنده 4 راديكو ديفيرون، معناتها عندها 4 جذور مختلفه فيما بيناتهم. نجو دروك لا نوسيون تاع لو بوفوار روتاتوار. Donc, toute molécule chirale possède la particularité d'être optiquement active ou douée de pouvoir rotatoire. معناتها أي ذرة، خاصة ذرة الكربون مما تكونش متناظرة، عندها خاصية تاع تغيير اتجاه الضوء. معناتها optiquement active et douée ou bien douée d'un pouvoir rotatoire. C'est la même chose. Donc, كان نجو نشوفو هنايا في هاد الشيما، عندنا هنايا منبع ضوئي، هنايا عندنا اون لونتي. هاد لونتي شغل تخلي تمر غير موجة واحدة من الضوء، معناتها لوميير مونوكروماتيك. هنايا هاد لا لوميير مونوكروماتيك ولا هاد الموجة الأحادية تاع الضوء تكون منتشرة في جميع الاتجاهات، نجيبولها ان بولاريزاتور. بولاريزاتور هذا يوجهها غير في اتجاه واحد. هاهي هنايا يخرج عندنا هاد الفيسو ماشي غير في اتجاه واحد، يفوت على هاد لاكوفات. هاد لاكوفات هي أسطوانة، الخاصية تاعها تكون شفافة باش تسمح مرور الضوء. اش نديرو فيها؟ نديرو فيها المحلول تاعنا، نديرو فيها الماء، نديرو فيها الجلوسيد ولا السكر اللي عندنا باغي ندرسو البوفوار روتاتوار تاعه ولا الخاصيه تاع تغيير اتجاه الضوء. هنا عندنا اناليزاتور، هنا عندنا الاخر العين رانا نشوفو هنايا بها. المهم في هذا الاناليزاتور
شي حسبنا الزاوية تاع انحراف تاع الضوء. دونك سولون لا لوا دو بيو، هذه لا لوا يسموها لا لوا دو بيو. اليوم ماشي البيت تاعنا تاع لا فيديو هذه. المهم عرفت بغيت نقول لكم بلي كاين اون لوا دو بيو اللي هي نحسبوا بها لو بوفوار روتاتوار، نحسبوا الزاوية تاع الانحراف. توجور في لا ستركتور لينيير. دونك كيما حنا رانا نشوفوا الانحراف راه في جهة معينة، قادر يكون في جهة الأخرى. علاش يجي في جهة وما يجيش في جهة الأخرى؟ نعرفوا علاش، باسكو كاين لا سيري دي و لا سيري ال. دونك كنعرف لكم هذا السكر، هذا سي لو غلوكوز، هذا سي لو غلوكوز، هذا تاني سي غلوكوز. غلوكوز هذه هي الهندسة تاعه، يكون عنده ال OH واحد منا واحد منا زوج كيف. هنا كاين تناظر بيناتهم. علاش هذا سميناه لو دي غلوكوز وهذا سميناه لو ال غلوكوز؟ دي جاي من ديكستروجير، ال جاي من ليفوجير. نشوفو في الكربون ما قبل الأخير، معناتها ان موان زان، لاتوم دو كربون نيميرو ان موان زان، معناتها إلا كان هنا عندنا 6 نروحو نشوفو في الكربون نيميرو 5، معناتها رقم 5. تشوفو ال OH تاعه وين جاي، اسكو جاي على اليمنى ولا جاي على اليسرى؟ كيما هنا في هذه الحالة جاي على اليمنى، معناتها جاي أدروات اللي هنسموه ديكستروجير. هنا في هذه الحالة OH تاع ما قبل الأخير، تاع الكربون ما قبل الأخير، جاي على الجهة اليسرى، معناتها راه أغوش. لاغوش بلونغلي سي لافت، عليها سموها ليفوجير. دونك هادي باش تعقلوا عليها، باش تعقلوا ديكستروجير سي لا دروات، ليفوجير سي لافت اون انجلي. نجو نشوفو هنا تاني، هنايا نطورو شوية. توجور عندنا هنايا لا فونكسيون الديد، عندنا هنايا لاكول بريمير لتحتها. نجو نشوفو هنايا هاد الخطوط هادولهم هنايا شا يمثلونا. دونك هاد الخط كنجو نشوفو هنايا الجلوكوز، نقارنو هاد الجلوكوز بهذا. دونك هاد الخطوطين يمثلو ال OH. إذا كان الجلوكوز عنده الأول OH اللي يكون في لاتوم دو كربون نيميرو 2 يكون على اليمنى، والثالث يكون على اليسرى، الرابع والخامس يكونوا في زوج على اليمنى. نجو نشوفو هنايا. دونك الكربون رقم 1 راه هنايا، الكربون رقم 2 OH تاعه يكون على اليمنى، معناتها نمثلوه بخط. الثالث يكون هنايا، معناتها يكون على اليسرى، نمثلوه تاني هو بخط. الرابع نمثلوه على اليمنى بخط. الخامس تاني نمثلوه على اليمنى بخط. هاد الخطوطة هما التمثيل تاع ال OH. باش منضلوش نكتبو OH و H، شنديرو في بلاصة نكتبو OH نكتبو نديرو خط في الجهة المقابلة بيان سور يكون ال H، معناتها إلا كان منا OH هنايا راه ال H. إذا كان في هاد الحالة هنايا OH على اليسرى، H راه يكون على اليمنى. في هادي OH على اليمنى، ال H يكون على اليسرى. هنايا OH على اليمنى، تاني هنا OH على اليسرى. دونك هذا هو الجلوكوز، هذه هي الهندسة تاعه. OH على اليمنى، معناتها نقولو باش نحفظوهم في ساعة نقولو دروات غوش دروات دروات، هذا لو غلوكوز. المانوز نقولو غوش غوش دروات دروات. لو غالاكتوز نقولو دروات غوش غوش دروات. دونك هادو باش نعقلو عليهم. هادو قاع لا سيري دي، باسكو قاع الكربون ما قبل الأخير عندهم OH على اليمنى، هادو هما لا سيري دي. لا سيري دي يكون بوفوار روتاتوار تاعهم بجهة الموجب. لا سيري ال يكون بوفوار روتاتوار تاعهم ولا الخاصية تاع انحراف الضوء ولا تغيير اتجاه الضوء يكون في اتجاه السالب. توجور في لا ستركتور لينيير. دونك هذا سي لو غلوكوز على بالنا بلي ستانالدوز باسكو عنده فونكسيون الديد. فونكسيون الديد وين تكون في سي 1. هنايا عندنا لو فريكتوز دونك سي اون سيتوز. كنجيو نقارنو بين دي غلوكوز و لو دي فريكتوز، نلقوهم في سي 3 سي 4 سي 5 سي 6 متشابهين. OH عندهم تاع سي 3 جاي على اليسرى، معناتها اغوش. تاع سي 4 و سي 5 جايين على اليمنى، معناتها جايين دروات. لو غلوكوز و لو فريكتوز كيما نقولو ولاد عم. لو غلوكوز جاي داخل مع لي سالدوز، و لو فريكتوز جاي داخل مع لي سيتوز، بصح متشابهين في سي 3 في سي 4 في سي 5. معليش بالك نستابقو شويه الاحداث. ليزوميريزاسيون تاع الفريكتوز تعطينا الجلوكوز. دونك بين الفريكتوز و الجلوكوز كاين ايزوميريزاسيون، هذه هي. شوفوها ان شاء الله في لي بروشين فيديو. هذه بور لا ستركتور لينيير. دونك نجو لا ستركتور سيكليك بتاع قبل ما ندخلو
ديريكتومون في لا ستركتور سيكليك نشوفو واحد لا رياكسيون. لا رياكسيون تاع لا فورماسيون تاع انيمي اسيتال، هذا نسموه ايمي اسيتال. ليمي اسيتال كيفاش يتكون؟ دونك لا فورماسيون دانيمي اسيتال اي لا كوندونساسيون. بعد نتا التكتف، ولا نجيبو زوج صوالح مع بعض شغل يندمجو مع بعض هكا. نجيبو ان الديد و ان سيتون مع ان الكول. في هذه الحالة جبنا الديد هو هنايا، جبنا مع الكول. الكول ميز بالاخر لا فونكسيون تاعه او اش. دونك الديد مع الكول يعطينا انيمي اسيتال. هادي نعرفو غير باش بلي كاين اون رياكسيون، معناتها كاين تفاعل بين الديد ولا سيتون مع الكول، معناتها مع الكحول. لا ستركتور سيكليك دروك ندخلو لها اون ديتاي. لا سيكليزاسيون معناتها لا سيكليزاسيون نقولوها ان سيكل معناتها حلقة. معناتها لا سيكليزاسيون هي التنقل من البنية الخطية إلى البنية الحلقية. هذه هي لا سيكليزاسيون. دونك هي لا فورماسيون معناتها التشكيل تاع بون اوكسيجيني. بون اوكسيجيني هو جسر اوكسيجيني معناتها فيه اوكسيجين، رياليزي بار لا فورماسيون دانيمي اسيتال. صاي دروك عرفنا سي كوا لا فورماسيون تاع انيمي اسيتال. هذا لو غلوكوز توجور لو 2 غلوكوز. دونك عندنا او اش تاع سي 2 يكون على اليمنى، سي 3 على اليسرى، سي 4 على اليمنى، سي 5 على اليمنى. دونك سي لو 2 غلوكوز. هذه لا ستركتور لينيير نسموها لا بروجيكسيون دو فيشر. هذه واحد يسموه فيشر هو اللي خرج لنا هذه لا ستركتور لينيير باش نمثلو بها لي زوز تاعنا. كاين جا اورت خرجنا لا بروجيكسيون سيكليك ولا لا ستركتور سيكليك تاع لي زوز. اورت هو اللي خدمها. دونك باش تصرا لا سيكليزاسيون يصرا التفاعل بين سي 5 و سي 1. يصرا تفاعل بين لا فونكسيون الديد اللي راها في سي 1 و لا فونكسيون الكول اللي هو هذا كحول ثانوي، الكول سيكوندير، في لاتوم نيميرو 5. يصرا تفاعل بين او اش مع الاو. نجيو نشوفوها اون ديتاي. دونك هاد الاش يجي يرتبط هنايا مع هاد الاو، باش يولي عندنا في سي 1 يولي عندنا سي او اش اش. هنا يبقى هاد الاو وحده، تبقى هنايا رابطة، يبقى الكترون هذا تاع الاو يبقى حر، يبقى هنايا تاني الكترون تاع السي. هذا الالكترون مع هذا الالكترون يرتبطوا، الالكترون تاع الاو مع الالكترون تاع السي يرتبطوا. شنو يعطونا ان بون سيكليك. دركا نجيو نشوفو علاش الاو اش هذا درناه الفوق وهذا درناه لتحت، هذا الفوق هذا لتحت، و سي اش دو او اش درناه الفوق وما درناش لتحت. كاين واحد القاعده تقول كاع اللي يكون على اليمنى يجي لتحت، واللي يكون على اليسرى يطلع الفوق. دونك نجيو نشوفو في سي 2 هنايا الاو اش راه على اليمنى، معناتها هنا في سي 2 يكون لتحت. او اش تاع سي 3 يكون على اليسرى هنايا في لا ستركتور سيكليك يطلع الفوق. الاو اش تاع سي 4 راه هنايا على اليمنى، معناتها او اش تاع سي 4 هنايا يهود لتحت، يكون لتحت. الاو اش تاع سي 5 هنايا وين راه على اليمنى، معناتها او اش تاع سي 5 يكون هنايا لتحت، عليها سي اش دو او اش يطلع الفوق. نجيو دروك الاو اش تاع سي 1 باسكو هنايا كاين او اش وهنايا كاين اش لتحت، هنايا تاني كاين اش فوق او اش تحت، هنا كاين او اش فوق اش لتحت، هنايا كاين او اش تحت اش فوق، هنا كاين سي اش دو او اش، وهنا كاين او اش. علاش دروك نشوفو الاو اش تاع سي 1 درناه الفوق؟ باسكو هادي لا سيري بيتا. في لا سيري بيتا او اش يكون فوق، في لا سيري الفا او اش يكون لتحت. شوفو دروك تاني ان اكزومبل تاع الفا، باسكو دروك شفنا اكزومبل تاع بيتا او اش كنا يكون فوق. شوفو دروك اكزومبل تاع الفا، بصح قبل ذلك نعرفو بلي هذا سداسي، معناتها نقوله اكزاغون سداسي. هذا السداسي نسموه سيكل بيران، في البيوشيمي نسموه سيكل بيران. وهذا خماسي معناتها بنتاغون نسموه فوران، خماسي فوران. علاش هنايا عندنا سداسي وهنايا عندنا خماسي؟ كاع لي زالدوز معناتها كاع لي زوز اللي عندهم فونكسيون الديد يعطونا شكل سداسي، ولي زوز اللي عندهم فونكسيون سيتون كيما رانا نشوفوهم سي 2
معناتها لي سيتوز يعطونا الشكل الخماسي. هذه هي. نجو دروك بالتفصيل نشوفو لا سيكليزاسيون تاني تاع الفركتوز. الفركتوز دينا اكزومبل تاع لي سيتوز. دونك عندنا هنايا لا فونكسيون اسيتون في سي 2. قلنا لا فورماسيون تاع امي اسيد تكون سوا بار ان الديد ولا ان سيتون يدير تفاعل مع الكول. معناتها هنايا هاد الالكول تاع سي 2 بلوتو هاد لا فونكسيون سيتون تتفاعل مع الالكول اللي راه في سي 5. هذا الالكول سكوندير. نجو نشوفو هنايا. دونك هاد الاش يجي يرتبط مع هاد السي باسكو تروح له بلوتو يرتبط مع هاد الاو تاع السي باسكو تروح له يروح له الكترون، يبقى له الكترون حر. معناتها يرتبط مع هاد الاو اش. هاد الاو اش رانا نشوفو هنايا، هاد الاش رانا نشوفو هنا مع هاد الاو، ويبقى هاد الاو حر كما شفنا في تاع الجلوكوز. يبقى هاد الاو حر هو اللي يشكلنا هاد البون اوكسيجيني ولا جسر الاكسجين. دونك هنايا هادي سي لا سيري الفا اللي ها الاو اش قلنا يجي لتحت، او اش تاع سي 2 يجي لتحت. كنا في لا سيري بيتا الاو اش يطلع لفوقا و سي اش دو او اش هو لتحت. ثاني نفس القاعده كما قلنا، كاع اللي يكون على اليمنى يهول لتحت واللي يكون على اليسرى يطلع فوقا. دونك هذا سي لو سي 1، هذا سي لو سي 2، هذا سي لو سي 3. هنايا سي 3 علاش راه الفوقا؟ باسكو كان نجو نشوفو هنايا لو سي 3 او اش تاعه راه على اليسرى. كذلك تاع سي 4 على اليمنى، تاع سي 5 على اليمنى. معناتها هنايا راه سي 4 او اش تاعه راه هنا على راه لتحت. تاني تاع سي 5 او اش تاعه يكون لتحت. معناتها سي اش دو او اش يطلع فوقا. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم. جيسبر تكون عجبتكم. ما بغيتش ندخل بزاف في لي ديتاي، ان شاء الله نزيدو لا دوزيام بارتي. دونك ما تنسوش تابوني في لاشين، تاكتيفو لا كلوش، تبارطاجيو لا فيديو عجبتكم. تاني عندكم اقتراحات ولا استفسارات ولا دخلوها في الكومنتار. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.